السلام عليكم. تحياتي عزول، عزول المرأة الأحرار والحرائر. عمد هذه ثماز عمداني تدي أوروبا. عزول عزول المرأة الأحرار والمسامحة. مسامحة مريم دكرينو تغا خفيدي لغن مامي تغن تسقسي شي حاجة التليفون. أه الخدمة بريدن والمسامحة خلي تغيظن كي يتصلن سيمانية تواز مارشات جاوبوخ مامي تواونا تتصل خدمة تتصلني بريدن عاد وحرخ غا عادي تخشخ داني غا بروكسل عادي الناض و ومش نتورا ونات كورونا ونات يقسح الحال مش تواريخ دانيتي ونات دي بلجيك في هولندا عدني ونات تصنت مسرايين يتقني لا الحيرة كيبد شي حاجة دانيتي دي أوروبا لكن شنو وانت توشيت مثمخ وانت توشيت مثلا إلا نعدي الحبس نوشر قسم نوشر قسم إلا ما حنداق نعدي الحبس نمشينا نفغ ذانيتي وقع عادي وذانا قسم خر قسم نسن إني تحييخ غايني غا الصواريخ دي اللايف وانيتي يزون قاسم ولا شاطن عاج مالا دين لا بوسيبيليتي انفغ نسغويخ الدولة يا زنينة ونا خصها نداخل فورا ونا مين تقنع عديني ديال الحبس مي خداخت عني ونا خارق نسكد وين نسكد واسكد وين نشين ونا واضح من نازو نشين داني تدو اوروبا واضح زين عام زوارو النهار نقارسن نشين نسغويو خيث مثلا خيث حبسن ديني يخصنا نتصوفو ني تم زوارو سي لا بريوريتي دي بريوريتي وذين هو هذا نعني غزات ونتيق المخزن وانيتي ما حند عاد إثمث نخ أقسم دي الحبس تندي نشين ولا يخصو ولا هاد نفغ هاد نفغ وماشي نشين نقيم عاد نسقى وخاص نسوي راه من تو إثمث نخ ماشي نشين ونتوشا نسني لقد كورونا فيروس يقسح الحال نقولنا على رقصات يقسح الحال المنطس أي ثمخ يوز ماشان المسيرات وزما يونس بعدا الوقفات الني الوقفات الني قتلني يدقنت لابريسيون في المخزن وانيتي خصوصا الوقفات زاتي القنصليات امش الزريم الا وناس يتقص يتقص شغل المخزن يا خويا ديك الوقفات ديال زاد القنصليات مامي القنصل الشعب ديتاسن يتقر شواغ الناس و ونشم الزريم الا ولا تغمي تاع زاد القنصليات السلميه نشوف مي زريخ ولا صحاب بوليزاريو داني تاع اوروبا تكسن باندو المغرب تكن باندو من فلسطين وناس نقاص نشن بعدا ونا ثاني تاع اوروبا نشن سلميه زعما نشن عماس ما نوض الدرجه ني وناس كسباندو عرفاندو ولا نيخشاو وناس نيخ نهجم خونا خشان قنصليه نيخ لا نشن وقفات النقط غير سلميه اون فاز نشن عماس ما نروح وناس التروطواغ نقنصو ونتبداش هادي نتبدا اون فاز هي القنصل خيسر انا خيسر لازم تغيما السلمية داني خصها تقيم السلمية داني دي أوروبا أمش راه قطعني تمثمخ ديال الحبس مامي ديت تمثمخ إذا خي وصان إلا وين مش ما نلقى الحراك داني دي أوروبا خصها تقيم السلمية ومنايني مونا يسيتي مخ هي وقع نتاع هاد الوقفة سامح مايو مارشات السيور الخطاس ملي وناس قرب اللايف ساعتها معطى لكن توشا ان شاء الله ديك اللايف دي لاباج تاني تيك مثلا ماكسيموم بارطاجي باش
إذ مثلا غدوشن أفكار نتن نخدوشن بروغرام نتن منمشي نمونتوري بو يوذن كينشان بروغرام دي شان تنعاش أباغ ذا تيلي بروكسل نسيور إلا يمكن تيلي وناس الوقفة نعن تنعاش زي شهر هي نهار تنعاش زي تنعاش كارفور دو لوروب عاوتاني ولا دي برشلونة ثاني خاص نسيور تيوشا إن شاء الله دي برشلونة نهار 7. تحية سمية حسن مطارو، تحية مار الأحرار من برشلونة يديني علاقة خلقة سننسن هي يدغيف نهار 7. مانايا خاص نسيو توشا إن شاء الله دي لابورسانيتي وسيتي مخيلا أبونا في الحراك ونيتا دي قيم يدا نمشيو مني وناس يقصح الحال ومن الكورونا. أزور مرة كناو أزور مرة الأحرار تحياتي كريم مملوس مغناس ناريف تحياتي يا نغزا وناس نتسوجن يتمثل غدانيتي في وشا غيكسيخ لي كونتاكت دانيتي يديت مثلا ذي الحراك خنا نغزا مشا صغانيك وناس مش لكن شينا نتو يتمثل وانتي كشان هنا قنعد الحبس قتني وناس أخ من نسمح ديال الحراك هي نشني خصو نسمحش هادي الحراك ماشي د اللايف دايس اللايف وناس ديال الحراك لكن وناس الحراك يتغمى الشارع يتغمى الميدان يتغمى يخصنا حنا نسوي خايس مثناخ وناس نسوي الدولة الناس لني ما يسكن يتمثنخ نشين وناس تزقوا من ترجع أنت صفغون قانش يكون خير نشين قاع نترجع خعني نشين ونتوري بورخا غادي وناس عارف وناس مقزرين النيت يوزن المرا كون السنين وغادي نبو المستقبل الشباب نخ علاقة ندير وناس المشاكل واتي في الخدمات وتكون نبو المستقبل نسنديني وناس أمي ميدع كورن داليتي وما نهي نسيور خازن وناس نمل منايا ما يمي وناس الدولاني وخشت سر غش الشعب الناس نشي نخمي وناس مين مقا زعما كوا يتجي وناس خنشين مقا مين يتجان نمشي نتوارى يعرفني وناس شي قلقة كني وناقا كني في أوروبا وتوري متقاغاش لا نشوفنا هكا هذيني تواريخ إلا ونا هاقا عادي وذن ديك وناس الله يغاث سبيطارات هاقا عادي وذن وناس عزو نخدمت وتيفن ولا نخدمت نوغ غادي نشرا نحسن نعاون وناس يخدمني عاد وناس زائد منايا حباس وناس الشباب المخيل زيد فغن باش تاع حقوق المنطقة وناس وتجي قاع وناس نقرر ندافع خارج وندافع خيريفيا غاس نلحق ناصر الزبزافي غاس الحق محمد جلول غاس الحق راح نجي مرة إني واخا وناس الشباب إني فندخ الحراك إنا وناس مرة فندخ المطالب نتسن هي وناس تحب نتنبو وناس خمانية نشين ونجيبو نتفقي الدولية عام يمي خصنا نفغ عاد ليش نعاش ونيتي وسيتي وقتي وشا وناس نغزا وناس بروغرامي غانيك بعد نش وناس هاد حظاظ ديشان الوقفة وناس عزوخ هاد حظاظ ديشان الوقفة ما يمين نشوف شيخ القسم هي وناس أقسم بالله العلي العظيم إلا بالله ماذا تنسمح نيدي ناصر الزبزافي نيدي محمد جلول نيدي نبيل حمجيق أي حراكي أي عريفي يوظف القضية أقطع ديال الحبس أقسم بالله العلي العظيم إلا ولا سنسمح نشينا ولا الوقفة والنجاد الحراك ماشي ديال اللايف نخميني ناوين
غا من حق كوريج غاس الرأي الناس، الرأي وعندك سي حد غاهم الحرية التعبير، غاهم حرية ديال كلشي كنو دي أوروبا. شوف المارشات كسخ الحرية بنادم ماسين خونا وتقبل اللايف راح الوقفة، لكن وناس الحراك قصد الوقفات ما راه غادي نبو الوقفة وغادي نبو ناس تقويض الدولية ثاني إذا خيس حباس نيت مازنوخ بقاو صافي وناس غادي نبو الحراك. يعني شي نازو يخسر الحراك ونيتي غادي يعقب ثيوشا إن شاء الله. هاد نيك اللايف في لاباج ثانيتي. تحياتي يا مغناس، تحياتي مريم دوكر يتوغا يستقسان الخدمة تقساح مشاونا خطصني بريدن توي اتصل الوقت هي ولات وغالب ويا الوقت هاديك اللايف نيخ هاد السيور ديال اللايف مشاهدنا هاد نيك اللايف واش انا مي ضروري يخصن غنحرك دانيتي دي اوروبا نمشاو مني خدين التاريخ دي برشلونة دين التاريخ دانيتي دي بروكسل هي يودان يخصها يخصها ناس أذمونا ظفن غا الشارع ذولني ذا الحراك خليت وشا خمنايا غنسيول سامح معايا جيت صحة نغني ان شاء الله عرفت وشا ديك اللايف غير في لايف كما سا ماكسيموم بارطاجي ايوزيكنا.